سلام البنات، صباح الخير، صباح النور، صباح الياسمين، صباح المشتريات الجميلة اللي قداه كما قلت لكم حباباتي ما شريتش. جيتكم اليوم يا الحباب نعت لكم واش شريت، وكيفاه مازلت ما كملتش هادو المقتطفات. راني نعت لكم حباباتي هاي les éléments بديت بيهم. هو كان يلاك شي يكملهم لي النهار هذاك ما كملهمش، العقوبة الخطرة الجاية. هنا ان شاء الله ربي ينوب علينا بالغيث مع الاطلاله هذه والبخور والعطور. الحباباتي هذه كنت ديما سخفانه عليها، وانا كما قلت لكم عندي الاولاد الصغار لازمني حاجة تاع الحطب، ما نريسكيش بالبريستيج تاع الزجاج وتاع يوميا. نقول غير اليوم يخلص، يقول لنا مازالت خدمة تاع نهار، هذيك تاع نهار يضرب فيها 3 ايام. ربي يعينو، بالك ماشي سهلة الخدمة، والحاجة اللي فيها الدقة ويخدمها مليحة والله تبطى، يعني يكون يخدمها في النهار ما انا قادرة ما نعباش. ربي يعينو ان شاء الله. المصوات الخدمة متعوبه وهما زاد ربي حبيبي، ما كيقدروش. اللي يقول لك ال maçon وال maçon، والله الخدمة متعوبه، يعني ما حنايا مازالت ما وصلتناش التطور تاع ال matériel وتاع ربي يعين وخلاص. رانا نديرو بالشي اللي كان. ها والفرق بين تاع الاول ال carrelage اللي كان والثاني. الدنيا ضوات ما شاء الله، ان شاء الله تضوى ايامكم، تزهى ايامكم يا حباباتي. طلبوا ربي، هزوا يديكم في شعبان هذا، طلبوا راهي تتضاعف الحسنات، وفي نفس الوقت نسقموا رواحينا، في نفس الوقت نسقموا رواحينا يا حباباتي، ونربيو même حنا كبار نربيو رواحينا، يهزوا وليداتنا علينا، يعني نكونوا ديما نفوتوا نسمه مليحة لحباباتنا اللي يعرفونا والناس الجيران المعارف تاعنا. كي نقدروا نهضروا نصحوا، كي نقدروا نهضروا الكلمة المليحه حنا تاني نهزوا. كاينين الناس، كاينين اللي خير علينا، كاينين اللي عر علينا، نحاولوا نهزوا اللي سبقونا في الدنيا وسبقونا قادرين حتى في العلم، قادرة قل عليا في العمر نهز عليها، لما لا؟ قادرة قرات، قادرة في الدين خير عليا، ونعت اللي نلقاه في الهاوية مثلا، تاني نجبدهم وننصح، ننصح في الخفاء. النقد لازم يكون بيني وبين الانسان اللي رايحة نعت له، مش قدام الناس في الجماعة. في الجماعات مش مليحة، في الجماعة تكون حاب يعود ينعت روحو، لازم كي يكون عبد هكذا وعلى بالي باللي يسمع النصائح تاعي نجبدو على طرف ونبداه بالعقل وحكي يرتاح ليا، ها هي كيفاه وها هي كيفاه، وحاول وباي طريقه نحاول، واذا لقيتو رايح فيها والله مداير نطلب له ربي حبيبي الهداية. وحنا مازلنا نتعلموا نطلب له ربي حبيبي يهدينا ويثبتنا. كما يقول ديما يبقى الانسان ناقص في الدين، ديما يبقى يجتهد. هنا كما قلت لكم حباباتي، بعد ما دار لي السيمه هذيك اللي تجواني، راني درت يوميا نسيق نقول غير هذه ونزيد نعاود من جديد. واش هو على امل بربي ان شاء الله رمضان نفوتو يكون خلص، هو ربي يطرح له البركة في صحته وفي صويرداتو، وانا نتهنى تاني. والله بزاف الغبرة هذيك عاد تدخل حتى في حلوقنا. وبالنسبة لرمضان يا حباباتي، حاولوا ديما الشريبه اللي كان درتو تاع نهير تاع يومين، ال deuxième plat ما تتوحموش وتوليو تطيشوا ترميو، راهو الشي غالي. ناكلوا الحاجة اللي صحية ونديروها بالتاويل، حتى ولو كان ماشي شرط اللحم بزاف ولا viande hachée بزاف والماكله بزاف، نديرو اللي ناكلو، نديرو حويجه زوج للفطور ونخليو للسحور، ما نخليوش رواحنا en panne، حويجه باينة للسحور، وحتى وما كليناهاش في النهار هذاك نتازيوها لهيه نغطيوها. ربي يطرح لنا البركة ونشوفوا مع جنابنا يا حباباتي، نشوفوا ولو بالحاجة القليلة يطرح لنا ربي البركة، وان شاء الله نصوموا بالصحة والهنا والشفع يا حباباتي. اللي يقدروا عندهم اولادهم كبار ما يخليوش الديار فارغين، خرجوا بالوحدة يا العزاز، خرجوا مثلا بالتور، تروح الام الكبيرة وتدي معاها وحيده من بناتها هكذا اللي تشوفها تمشي معاها خير، وتخلي مثلا بنتها الكبيرة، ولا العكس الام دير التراويح في الدار والبنات نديروها يروحوا ويجيو هكذا يا حباباتي، باه تمشي المركب. ونحاولوا مش انك تخلصي الفطور وتجري للشفع وتخلي ولادك صغار قادرين يطيحوا قادرين يخرجوا ويخليو لك الباب مفتوحة هما يخرجوا. وين شفتي يا البنات، خاصة البنات ولا الولاد من 7 سنين حتى ل 16 سنة راهو risque كبير. انا مثلا نقعد مع ولادي ما نروحش نشفع في الدار. هنا يا حباباتي راني مع ديما نشارك معكم هادو التوابل. عدت والله عدت نكثر زي تاع التوانسة وتاع الهند وتاع المغرب، اخواننا المغاربة. والله عدت نكثر في حوايج كنت ما نشتيش اللي يحط التوابل بزاف والتوابل بزاف، ومن بعد بالعقل حتى لقيت روحي عدت نحط وعاد تعجبني، ولا بالك انا عدت ما نشمش مليح. هنا يا حباباتي نبدا. كانت عجوزتي الله يرحمها ويوسع عليها في شعبان هذا ويتجاوز عن الخطايا تاعها، ان شاء الله يا ربي يجعلها في الجنة هي وجميع المؤمنين. كانت تقول لي مولات الشغل، كنت عايشه معاها وكانوا يعني اجمل ايام مهما كنت صغيرة ونتمنى وحدنا. شو هذا كنت نتفكر الذكريات والله العظيم كانت اجمل ايام. كنت انا الصغر والصحة والحوايج اللي كانت تهضرهم كامل في صلاحنا. ونهضر لكم يا حباباتي اللي ساكنين مع العجوزة ام الزوج، شوفي الا كان ماشي كي تغششتينا تتطلق وهذاك النوع اللي ما يوليش راهي مليحة. هذيك الهضرة اللي تلوح لك والله كيما مواتنا. كانت تقول لي يا مولات الشغل العشاء والغداء قبل شغل داوي، بداية 8 تاع الصباح داوي على بقطي الكوكوطه تاعك وروحي ديري واش حبيتي. هنا حباباتي رانا بركينا الزرابه هذوك اللي طيحوا لنا كتافنا تاع 1500 و 1200 وضرب منا من الحيط للحيط، كتنوضي تهزيها حتى تعيطي للجيران. هادو les tapis و moins cher الله يبارك. هذا حباباتي خفيف وعجبني، شريت واحد مستطيل وواحد ovale، واحد rond 190 راه ما شاء الله. هنايا المشتريات تاعي حباباتي، بديت شريت حويجات منقيين وشريتهم ما شاء الله. هذه شريتها 130، والمهم بها بالبخور تاعها 190. هنا السحوره نشتي هادو البويض، الواحد 25,000. هادي نسيت، المهم كنت فكرني نقول لكم. هنايا يا الحباب هادو الوحدة 20,000 عجبوني بالبزاف. المكسرات الحميص، المهم صيبوهم باهيين وصحاح يعني الله يبارك. وحباباتي المواعن راهي كاينه منافسه، اللي عندهم هذه شريتها 30,000 تاع زيت عرب. وزدت لقيت هذه هو مليح في حاجة مظلمة خير، زدت شريتها كيف كيف 30,000. قلت وحده نحط فيها الصونغو وحده زيت الزيتون. هذا 100 وغني عن التعريف، راهو solde يعني الله يبارك هكذا يسحقوه. la fouille تاني هذه شريتها 29,000. هاي نحط فيها هذه 195,000. هاي ال prix قدامكم ما شاء الله، شريتها من d'origine ونحطها هكذا شغلبها ونعلق عليها المغارف. هذه لقيتها في بلاصة 130,000 يا حباباتي. ومعرض السلام اللي تحية منا ربح فينا الله يبارك، جبتها ب50,000. هادوك تاع النيلون السحق مشيت لوحده 10,000. هادو عطاهم لي cadeau، جبت عليه لوحايد قال لي بونيس. هادو كيف كيف 25,000. انا شتي هادو البيوض، انا نشتيهم بزاف تا سيدنا رمضان لا كتب ربي. هذا 250، مازلت ما بديتش نستعملو حتى نركب الكوزينة باش ما يفسدليش. كي نصور معاكم برك نطيب فيه، عندي وحده قديمة وانا قهوجيه، هذا حتى نهار نكون حابة نتقلش ونطيب فيه، حابة نخبيه خبي نقولوا ما نخبيوش حاجة نستعملوها. واش هو لازم ثاني نخدمو مخنا كي نعودو مركزين نخدمو بالحويجه المليحه. هذا شريتو 920,000 الله يبارك. قولوا لي يا حباباتي الا كان غلا فيا يعني ماركة مليحة. واش هو والله تسرعت لقيتو حيد 500 وشكروه ملي تتلعب لنا. هذا الله 900. ها قال لي la marque المليحه، ان شاء الله ما تعاودش نعود نشوف الساعة. انا شتيت نشري قصو ضربه وحده، شريت واحد فسد لي شغل شهمت شريتو الله يبارك. ان شاء الله ربي يصلح لي هذا ويحكم لي بزاف يخلص الصواردو. والله الوقت هذا تشري الحاجة رخيصة تطايش تشريها غالية، ما عندنا كيف رايحين نديرو. شو حوايج شريتهم ملاح و d'origine، وحوايج شريتهم moins cher. هذا الله يبارك تاع الماس شريتو 250 عجبني. وهذا الاخر عنده كاينه نوعية تاع 450. شتيت انا شتيت تاع الحطب وما ميخرجي مع المعلق تاع الفنيجلات. والغرافه اللي نعت لكم قبيل. ونتمنى حباباتي نتوما تاني كي تشريو فرحوا بالحويجه لو كانت تكون بسيطة. parce que ملي تاع السنة تاع عاودت الكوزينة شريت حويجات، ان شاء الله ربي يطرح لنا البركة ويجيب لنا اللي فيه الخير. وانتم تاني نظفوا غسلوا حباباتي اللي كاينه، صبغوها نظفوها خدموها، اللي بخصوصها شريوها. انا كاينين حوايج البنات يقولوا لي شري وديري، اقسم الله ما تشراو، نسقمهم نخدمهم على بالي بلي يتخدموا، من بعد نشاركهم معاكم. هادو شريت هي la série كاملة 3 ملايين، و اللي وراها والله ما على بالي. شو انا ديما نشري الحاجة اللي باينة، كيما المقالي هادوك اللي مبسطين والله ما عندي ما ندير بيهم. شريت هذه بالك 600 ولا 500، من بعد نتاكد لكم من السعر حباباتي. دول المغارف قدام وهما مخبيين عندي، درك جبتهم لكم. والله حباباتي بين 500 واش 600 واش شريت هذه. وشريت المقله هكذا بالغطا وهي غامقه ثاني للشطاطح للشطيطحه لل deuxième plat الزيتون، المهم ديري فيها واش حبيتي. وهادو تاع سيدنا رمضان برك ولا تجيني عرضه ما حاش نستعملهم ديما. نهنيكم من البرمة هذيك اللي كحلة اللي نضل نطيب فيها حباباتي. شو قالت لي بنتي هذه طيشيها، قسا والله ما طيشت، نغلي فيها البروكلو نستعملها. شو كما تقول ما الدار غوله، تستحقي الحاجة المليحه وتستحقي القرابش ساعات. شو كاين حوايج بربي ان شاء الله نمدهم هذوك من بعد شغل زايدين. انا ما شتيش نطيش، نشتي نمد ولا نشتي نحطهم في هاي اللي قلت لكم عليها، la marque فرنسية الله يبارك. هادو هما الحويجات العزاز اللي عندي، يا زيانكم ان شاء الله. ها واش شريت. وحباباتي والله العظيم الهضرة هذه نتحاسب عليها. نخليكم مع مشاهده ممتعة، ونخليكم هام les prix كاينين فيها. نخليكم حباباتي حاشاكم هذه تاع الكناس، وتجوزوا ان شاء الله رمضان بالصحة والهنا وصحة شعبانكم. وكما تقول ما ربي يطول في عمرها ويعطيها الصحة، جا شعبان واللي عنده حبيب يبان. خليكم حباباتي مع مشاهده ممتعة وسلام.